بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا مجموعة المصاحف هذه طبعا كويناها وكبسناها إذا كان في بعض الطعجات في بعض الصفحات، فكويناها وكبسناها وتركناها مثلا كم يوم وإلين الصفحات صارت كلها متساوية. إحنا نفحص هذا المصحف ونشوف هل المصحف له صوت. إذا كان المصحف له صوت فمعناته إنه هذا المصحف يحتاج إلى إنه نفكه من ظهر المصحف. الطريقة كيف؟ إحنا نمسك المصحف كده، طيب، ونشوف. هذا طبعا له صوت، الصوت زي تكتكة كده، عارف كيف؟ طيب، وبعدين يبين معانا من هنا. إذا حسينا إنه عند هنا في الوسط عند صورة الكهف الملزمة طالعة أو الملازم طالعة، فمعناته إنه يحتاج له فك من الغلاف، لأنه هذه الملازم كلها مع الوقت والقراءة راح تتساقط. فإحنا لما اكتشفنا إنه له صوت جينا هنا بأيد كلامنا إنه هو فعلا مفصول من الظهر. يكون عندنا اللي تفتح الأظرف، ونبدأ بفك هذا المصحف من الغلاف. طبعا أهم شيء إننا ما يتضرر الغلاف من الخارج، يعني تكون يدنا خفيفة ونقول بسم الله ونبدأ. شوفي، هو أصلا هو مفصول عشان في صوت، فمعناته إنه الشاش هذا الغرع اللي كان موجود عليه جف وبدأت الملازم تسقط منه، فهو شوفي هو أصلا منزوع من الشاشة أساسا يعني. فإحنا الآن شوفي بسهولة حتى نفك معانا الغرع نفسه جاف. فعشان يعيش عمر أطول فالأفضل إننا إحنا نجدده كامل، فيعيش إن شاء الله يعني زمن طويل. بالطريقة هذه إحنا فكينا المصحف من الغلاف، ويدنا تكون خفيفة ما نثقب الغلاف من الخارج، ويكون إحنا أصلا مرقمين حاطين أرقام على الغلاف وعلى المصحف. بعد ما فكينا هذا المصحف بنقوم ب طبعا شوفي الخيط حقه الشريط مرة سريع. طيب، بعد ما فكيناه بنبدأ نشوف الملازم. عندنا في مصحف الملك فهد هذا الورق السميك رقم 5، يعني هنا في عندنا خيط الملزمة اللي وسط الملزمة. هذا الخيط هذا احنا نحتاج اننا نثبته، بس اول شيء اننا نخلي الملازم كلها من هنا مستوى واحد، وبعدين نبدأ بتثبيت خيط الملزمة الأولى. بنجيب شريحة ورق من البقايا اللي تطلع معانا، وفرشة جدا ضعيفة، وصمغ أبيض. ونبدأ ويكون عندنا مجهزين من السابق مقطعين شرايح بلاستيك. هذه الشرايح من السفرة، مقطعين شرايح بس بنقطعها بالمشرط عشان تكون الحافة حقتها متساوية. بناخد هنا بنحط خط مرة هلامي يعني جدا رقيق من الصمغ. طبعا نمسح هنا كده ونبدأ نحط، ما نوصل للآخر عشان ما يطلع من حافة دحين احنا حطينا الصمغ على خيط الملزمة الأولى مرة رقيق، يعني تقريبا شعرة. بعدها نشيل الورقة بالطريقة هذه، ما نسحبها كده ونخليها على جنب، لأنه احنا راح نرجع نستخدمها. نجيب شريحة البلاستيك اللي احنا جهزناها ونحطها على بعد 1 ملي ورقة السابقة مع
الورقة اللي تليها، ونشوف انه الزوايا حقتها مرة متطابقة، اللي هنا حافة متطابقة، حواف متطابقة، ونبدأ نضغط بإصبعنا بالطريقة هاي. طبعا بعد أي عمل لازم إننا إحنا نفتح علشان نشوف الهامش. أهم شيء إنه الزخرفة هذه ما تكون، طبعا الصمغ ما نكثره، هلامي مرة خفيف رقيق، كمية الصمغ مرة رقيقة شعرة، على أساس إنها ما تتقفل المنطقة هذه. الملزمة الأولى في مصحف الملك فهد اللي هو الورق السميك، قلنا رقم 5، وعند في النهاية عند كتب هذا المصحف. نفتح هنا ونشوف عند كتب هذا المصحف. هنا طالما إنه الخيوط سليمة، هنا شوفي كيف الخيوط كلها سليمة، فحتدخل في الظهر، يعني ما نحتاج نثبتها من هنا، فقط حنثبت اللي هي الملزمة الأخيرة، الخيط الملزمة الأخيرة من وسطه. هذا هو خيط الملزمة الأخيرة، هو في قطع بسيط في هذا خيط الملزمة الأخيرة، وبعدين نبدأ نحط خط جدا رقيق من الصمغ على خيط الملزمة، على خيط الملزمة. طيب، ونحط البلاستيك. البلاستيك هذا استخدامه جدا ضروري، لأنه بدونه حيكون الصمغ ممكن يكون طالع نازل، يعني ما يكون في مستوى واحد. فلما نحط البلاستيك فيعطي، لو في زيادة ما حتخرب صفحة المصحف. ناخد الصفحة مع الصفحة اللي قبلها، ونخلي الحافة مع الحافة، وأمسك كذا وأنزل وأبدأ أضغط بالطريقة هذه بالإصبع. بعدين نفتح نتأكد من الهامش ممتاز. ثبتنا الملزمة الأولى والملزمة الأخيرة. بإمكاننا إننا نحصرها بين مسطرتين ونحط لها مساكات. بالطريقة هذه يصير إحنا اختبرنا صوت المصحف في البداية، وبعد ذلك اكتشفنا إنه له صوت، فمعناته إنه الملازم مفصولة من الظهر، يعني إنه الغرة جف وهتبدأ الملازم تتساقط. فقمنا بفك المصحف في هالحالة، وبعدها ثبتنا الملزمة الأولى اللي هي عند صفحة 5 في مصحف الملك فهد اللي هو الورق السميك، وعند كتب هذا المصحف احتجنا فقط تثبيت ملزمة واحدة. بعدها نكبسها بالمساكات ونتركها بعض الشيء إلى أن تجف. نشوف المصحف اللي بعده، نختبر صوت المصحف. أول شيء في صوت، هذا في صوت كمان. طالما في صوت معناته إنه مفصول. هو فعلا مفصول، مبين هنا مفصول من الظهر. طبعا نفس الطريقة نبدأ بفك المصحف من الغلاف. هذا هو أصلا مفصول، الغرة مفصول من أي مصحف له صوت، معناته لازم نفكه وإعادة وضع غراء جديد وإعادة ترميم هذا المصحف. طبعا بعد ما فكيناه هنشوف الملزمة الأولى والأخيرة بنفس الطريقة.
قلنا الملزمة الأولى عند صفحة 5، ونبدأ بتثبيت هذه الملزمة بالورقة. الورقة ترتب الصمغ بحيث إنه يصير الصمغ متساوي، ويعني أفضل من إننا نحط مباشرة بالفرشة. نوقف الورقة بالطريقة هذه، نمسكها من الوسط ونبدأ نضغط. بعد ما انتهينا نبدأ نفتح نتأكد الأمور تمام. خلاص هذه خلصنا الملزمة الأولى. الآن نسوي الملزمة الأخيرة. الملزمة الأخيرة طبعا هنا عندنا نشوف المكان اللي هو الخيوط متواجدة، فإحنا ما نحتاج إننا نثبت شيء بالنسبة لهنا. الملزمة الأخيرة هي عند رواية المصحف. طبعا نتأكد إنه الورق كله في مستوى واحد، ونتأكد إنه الورقة ما فيها صمغ قبل لا نحطها، ونبدأ من الوسط للنهاية ومن الوسط للنهاية شعرة تقريبا بالطريقة هذه. إذا في زيادة نشيله بالإصبع. نحط البلاستيك وناخذ الصفحة مع الصفحة اللي قبلها ونوقفه كذا، نمسك من المنتصف ننزلها ونبدأ نضغط. إذا عندك صعوبة إنك أنتي تطابقي الورق، فأنتي ما عليكي إلا إنك تحطي مساكة عشان تثبت شغلك، وبعدين تبدأي بالضغط. بعدين نتأكد الهامش ممتاز. بعدين نبدأ ناخذ هذا المصحف وبنفس الطريقة نضغط الملازم. نثبت الملازم، بناخذ المسطرتين ونثبتهم، نضغط عليهم بالمساكات. بالطريقة هذه نكون احنا جهزنا هذه المصحفين، اختبرنا صوتهم وثبتنا الملازم. طبعا احنا عندنا هنا مجموعة من المصاحف، هذه المصاحف طبعا خلاص احنا فكيناها، طبعا لها صوت ففكيناها وثبتنا الملازم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.